السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. رجعت لكم في فيديو جديد. فيديو النهارده شوفوا هيكون بعبارة عن مقطع عن برنامج الافتر افكت. طبعا هشرح لكم على برنامج الافتر افكت بعد ما اقول لكم الموضوع. طبعا انا امبارح تقريبا الساعة 2 الظهر ولا 1 نزلت مقطع كيف تحمل OBS. المقطع أتوقع اللي هو مجابش مشاهدات. أوكي، مشاهدة واحدة. طلعوا بركاته. إذا كنتوا عاملين ولا كومنت، ليه محدش بيشوف الفيديوهات؟ أنا نفسي حد يشوف الفيديوهات. أوكي معلش، القناة تكبر وتكبر، متحبطش. فالفيديو نزل يوم 27، النهاردة يوم 28. طبعا شباب الفيديو ده انتوا ملاحظين ده 27. اوكي، هو نزل 27/8/21. النهارده كام؟ 28/8. اوكي، لو كنتوا ملاحظين اللي انا نزلته امبارح، وامبارح كان الجمعة. النهارده طبعا وعدتكم شباب ان انا هنزل كل جمعة مقطع. اوكي، ولكن لو لاحظتوا اللي هنا، اوكي يا رب تكون. اوكي المقطع متصور. خليني بس اشوف دقيقة بس. انا بصوا، لو انتم ملاحظين المقطع كان عملت ايه. المقطع متصور، شوفوا، يوم 25، يوم 25. المقطع تصور يوم 25. صورت المقطع يوم 25، ولكن هو نزل يوم اليوم بتاع 29. يعني لما تعبت في المونتاج أنا منتجته يوم 28 لا 27، ونزل في اليوم ده. مش فاكر هو نزل الساعة كام، مش مشكلة. اوكي، طبعا قبل يوم كامل. طبعا لا تنسوا اللايك واشتراك قناتي، وبرضو القناة سامح زيدان والقناة حبيبة الجنة. اوكي اوكي هنا اشتراك. اوكي لا تنسى الاشتراك. طبعا في ناس تقول لي ليه مش تشتركش في قناتك عشان ما ينفعش. اوكي دلوقتي بقى خلينا اشرح لكم على الموضوع. اتوقع ان انا ما شرحتش في الفيديو ده. طلعوا بركاته. اذا اتوقع ان انا مش هشرح لي صور. هشرح لكم حاجه بقى. انا بقى لي فتره يعني كده شهر ما نزلتش مقطع. كان اخر مقطع نزلته كان فيديو البرومو، بعدين انقطعت شهر ونزلت بقى البتاع اللي انا نزلته امبارح ده، كيف تنزل OBS. اوكي بس بكل بساطه كلكم بتقولي ليه انت قطعت الفترة دي. احنا عشان كده ما عندناش بنشترك وكده. احنا قطعنا عشان انا كنت سافرت، وطبعا في ناس هتضايق انت ليه ما صورتناش وانت مسافر وانت راجع وانت في البلد اللي انت رحتها. طبعا انا رحت بلدي مصر، وطبعا في المطار الناس كانت زحمة، وكنت بتاع الكاميرا كانت فاصلة، وطبعا بتقولي أصور من على التليفونات، كلنا محتاجين التليفونات. واحنا راجعين برضو حصل مشاكل ومعرفتش لا أصور وبس. وحصل مشاكل كتيرة في مصر، ويعني مصر ما قدرتش لا أصور فيكم عشان زحمة الناس، وممكن أنا ممكن حد يقول لي ما تصورنيش ما تعمليش، فعشان كده ما صورتش. خلينا نبدأ في موضوعنا الأساسي. حتى الآن بقالنا بنتكلم 4 دقايق ما شاء الله. دلوقتي هندخل على برنامج الافتر افكت. طبعا انتوا بتقولي ازاي نزلت برنامج الافتر افكت من على البرنامج دوت اللي هو ادوبي كريتيف كلاود. نزلت عليه كل البرامج دي اللي هي البريمير والفوتوشوب والافتر افكت والادوبي اوديشن معرفش البيدا والإلستريتور. الرسالة دي اوكي.
طبعا الأفتر إفكت متحدث نسخة 2021. طبعا انتوا بتقولوا اللي هو يتحدث اوتوماتيك، لا هو انت لازم تحدثه. والكلاود ده برضو 2021، انت لازم تحدث كل برنامج. اوكي، دلوقتي بيشتغل طبعا البرامج دي زي البريمير فوتوشوب وكل البرامج دول بيظهر لك الشاشة دي، ولكن حسب البرنامج. فالشاشة دي عبارة عن اللي انت يعني البرامج دي تقيلة، معرفش. ممكن يا شباب لو انت بتستخدم لابتوب من 2010، طبعا انا عندي لابتوب بتاعي احنا جايبينه 2012، ولكن هو نسخته 2010. البرنامج ده برنامج البريمير واحد، ممكن البريمير لوحده بس على البرنامج على الكمبيوتر على اللابتوب ممكن بتاعك مش طبيعي كده، السرعة مش طبيعية. يعني انك تضغط بريمير جوجل وتنزل بريمير، مش انت محتاج البريمير بس، لا انت لسه هتنزل ادوبي كلاود وجوجل وحاجات، واللي بتبقى اصلا ما بيستحملش جوجل والحاجات دي هتنزل عليه البريمير ليه؟ عشان يولع. اوكي لتر، خلينا من الرسالة دي. خلاص خلينا من دي. المهم هجيلك الرسالة دي. استنى بس عشان تعلمي نفسه. المهم معرفش اعمل الأفتر إفكت النهاردة كده، بس مش مهم، خلينا من ده كله. هيظهرلك بالشكل ده البريمير. اوكي، ولكن بالمنظر ده اتوقع. اوكي، هو عند الهوم كده هيظهرلك المشاريع اللي انت عملتها قبل كده، بس معرفش هي ليه ظهر من عندي، معرفش. ترى شايف في حاجة عندي انيميشن. المهم نضغط نيو بروجكت. اوكي فتحت معانا، نضغط بقى على create a new composition. اوكي هيظهر لنا بالمنظر ده. انت ممكن بقى تسمي اي حاجة، انا مثلا هسميها زياد. اوكي زياد سامح. دلوقتي لازم تكون الوايد بتكون 1920، وتكون التانية 1080. بعدين تكون فل، تختار بقى اللون اللي انت عاوزه، مثلا نختار اللون دوت. اوكي طبعا البريسنج لازم يكون على HDTY 1200 1080 29.97. لازم يكون معاك الخيار الجميل دوت، هتلاقيه في كل ده. اوكي تختار وتقوم مختار اوكي بالمنظر، هيظهر لك المنظر ده. دلوقتي هتيجي عند الحتة دي تضغط ضغطتين ورا بعض، هيفتح لك بالمنظر ده. انت ممكن بقى تروح على الفولدر بتاعك وتجيب بقى صور وحاجات. طبعا احنا دلوقتي هنستخدم على قوالب صغيرة. اوكي هنستخدم في الإيموجي دول حلوين جدا. هنختار كنترول، نختار 1 2 مثلا دي كمان 3 4 5 6 بس 6 كفاية. نضغط impost. اوكي مش مهم، لسه الحاجات مش شغالة، نقفلها. جمعا 1 2 3 4 ان شاء الله. لا 4 بس اللي كو من 6. نختار كمان 2، ممكن اليوتيوب ونوشن وكنترول ويوتيوب بس. اوكي دلوقتي كلهم شغالين. هنيجي هنحدد عليهم كده، نحدد ده شيفت كده، وهتقوم ضغط شيفت برضو وساحب وتحطهم هنا وتسيب. طبعا ظهر لكم بالمنظر ده. دلوقتي هنقوم ضاغطين هنا، كل صورة بقى بقت لوحدها
هنفكهم كده زي ما انتم شايفين بالطريقة ديت. اوكي، طبعا دلوقتي احنا دي عايزين نصغرها، نضغط شيفت نصغر أو نصغر كده، بس نضغط شيفت تصغر. انت المفروض ان انت تصغر بعدين تضغط شيفت وتصغر بقى. عاوزين دي هنا كده اليوتيوب نصغر نحطها. اوكي، معرفش اللي حصل، التصوير قفل بالغلط، ورجعت اتأكد من الفيديو لقيت الفيديو صوته معرفش المايك ماله كده. المايك صوته كان المايك بيجيب صوت وحش جدا، معرفش، عشان التكييف. طبعا احنا بنستخدم تكييف حلو من التكييفات الحديثة يعني، مش هيعمل لنا صوت وحش. معرفش هو ليه عمل كده، ممكن معرفش. البرنامج ده ما شاء الله بيجيب الأصوات بعيدة جدا. أنا كنت في الأوضة اللي جنبنا، اللي هي بينها وبينها، بين الأوضة دي والأوضة التانية 10 سنتي ولا 11 سنتي مش فاكر. المايك سجل الصوت اللي أنا بقوله، حتى كنت بقول كلام يعني ما يتسمعش أبدا. ما شاء الله على المايك على الأوبيس ده. المهم خلينا نبدأ تاني. نصغر شيفت يا رب بس الفيديو ده ميطلعش، المقطع ده برضو ميطلعش نفس المقطع اللي قبله. كويس اللي هو بتاع قطع التصوير، عشان أشوفه، عشان يعني أتأكد. هنحط دي هنا طبعا، ودي هنا ودي هنا. أنا عندي بقى طريقة جديدة. ما شاء الله، دقيقة. انيميشن كومبوزر. اتمنى كلكم تكونوا منزلين الانيميشن كومبوزر ده. الانيميشن كومبوزر عبارة عن حركات جاهزة. يلا خلينا نبدأ. نروح عند دي كده، اوكي. نروح عند دي ونختار دي. اوكي، ما شاء الله، كويس. اوكي خلينا نبدأ. نختار ديت، بعدين تبقى الحركة دي، يلا ابلاي. وبعدين عايزين ديت، شو دي كده، ايوه. يلا دي بقى هي خليها ليفت ونعمل ابلاي. لسه دي ايه؟ اوكي ديت خليها لسه. اليوتيوب دي هنخليها عايزين حركة تكون بروفيشنال. حلوة دي، يلا ابلاي. اوكي دي بايظة دي. لازم نختار اللير. يلا اوكي، يلا ابلاي. يلا ونقفل. نعمل طبعا شباب، لو ظهر لكم النجمة اللي فوق دي، فلازم انك تعمل كنترول، تضغط على الكنترول وتضغط على اس. اوكي، وبعدين بقى يظهر لك دي. طب بقى انت عاوز تحطه فين؟ انا هحطه على الديسكتوب عشان دلوقتي ما عملتلوش لسه. اوكي انا عندي، اتوقع ان انا عندي فولدر.
شوفوا كده الفولدر. أيوة ماي كورس دي تسمح Adobe After Effects ونسميه Animation Composer. اوكي هنسميه Animation Composer. اوكي Animation Composer دي، بس خلينا نشيل دي زي ما يبقى نفس الاسم. يلا بس دي هتبقى دي بدل 3 هتبقى 4. جو سيف. يلا كنترول اس تاني. يلا دلوقتي هنقفل دي، هنبدأ على طول. يلا بسم الله نضغط على 0. شوفوا شباب دلوقتي هنضغط على حرف 0 مرة تاني. واو حركة رهيبة. بس مش دي بس، لسه هنعمل حركة. احنا دلوقتي ممكن نعمل الحركات اللي احنا شايفينها دي. طبعا دلوقتي شباب اللي احنا بنصور، احنا بنصور يوم 28 والمقطع النهارده هينزل يوم 28 برضو، ولكن الساعة 7. هنزل بعد شوية مقطع قصير هصوره على التليفون وهصوره بقى. يلا نبدأ. هنرجع دول كده، هنرجع دي لغاية هنا، ونرجع دي كده ودي كده ودي هنرجعها دي كده. أما دي دول خليهم ورا كده، دول خليهم ورا كده في الآخر. يلا كده كويس. يلا نجرب. نحرك دي قدام شوية عشان متطلعش متأخر. لا دي برضو لسه متأخرة شوية. يلا جو بسم الله. آخر محاولة. واو حلوة جدا يا جماعة. كنترول اس عشان نسيب كل الحاجات اللي احنا عملناها. اتمنى ان انتوا كلكم تكونوا عملتوا زيي. ما انتوا معكمش الانيميشن كومبوزر وعايزين تحركوا نفس الحركات دي، فده الحلقة الجاية او السلسلة الجاية. احنا دلوقتي هنعمل سلسلة بسم الله ما شاء الله، يعني سلسلة افتر افكت. انا هعملها تاني فيديو. اوكي بس طبعا دلوقتي بقالنا 7 دقايق بنسجل الفيديو التاني، يعني كده حوالي 15 دقيقة 16 معرفش. فأتمنى دلوقتي إن انتوا تحطوا لايك. أنا طبعا بصور من الساعة 5، بقالنا 26 دقيقة. حلو جدا. اوكي شباب اتمنى الفيديو يكون عجبكم استمتعتوا منه، وإذا عجبكم الفيديو واستفدتوا منه لا تنسوا اللايك شير سبسكرايب. طبعا انتوا فاكرين احنا خلصنا الفيديو؟ لا ده في الأحلام يا بيبي. دلوقتي هنضغط كنترول اس ونقفل البرنامج. نقفل البرنامج. طبعا بالمنظر ده شباب انتوا دلوقتي بتقولوا لو احنا عايزين نرجع دلوقتي للبرنامج هنعمل ايه؟ اولا اوكي بس عايزين اوريكم الصوت، ركزوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. رجعت لكم في فيديو. سامعين الصوت؟ اتمنى ان انتوا تعذروني على الصوت. الصوت سيء جدا بمعنى الكلمة سيء الصوت. اتمنى ان انتوا تعذروني. فدلوقتي لو انتوا عايزين ترجعوا، طبعا انا قلت لكم في الاول سيفتوه في اي حته اللي انتوا عايزينه. فانا دلوقتي لو عايزه ارجع له اروح ل ماي كورس الحته اللي انا سيفتها فيه، ونروح للادوبي افتر افكت. بالمنظر ده هنلاقيه دلوقتي انيميشن كومبوزر 4. نضغط عليه ضغطتين هيبدا اللي هو يفتح البرنامج ويعمل لنا الحاجات اللي احنا عاوزينها. طبعا دلوقتي البرنامج يا رب يفتح بسرعه. يب فتح البرنامج بسرعة بالمنظر ده. استنى عليه شوية. طبعا الرسالة دي خليك منه. الله
ده إنك تكون مبدع، ده اللي بيحصل. طبعا في حاجة يا شباب، لما أكبر هقولكوا عليها. في حاجة اللي في ناس بتطلب الحاجات اللي أنت بتعملها دي. أنت ممكن اللي أنت تعمل فيديو كامل وعن بالأفتر إفكت ده زي الكرتون، وترسمه بقى على الإلستريتور، وتقوم محرك بقى الشخصيات وتروح تعرضها على الناس على برنامج هشرح لكم عليه بعدين. البرنامج ده بعدين تشرح عليه وتقول لهم أنا بعمل كذا وكذا وكذا، ويقوم بقى ساعتها الناس تعرفك، تقوم طالبة منك إن أنت تعمل حاجات، وبيقولوا لك بقى الأسعار. ممكن الأسعار بالدولارات، ممكن يقولك عايز أعمل حاجة ب200 دولار، ب800، ويبعت لك بقى الصوت والوصف والحاجات دي كلها. يعني انت تقول الحاجات دي مش هستفاد منها، لا هتستفاد منها وهتكسب وهتربح نقود. اوكي، هتربح نقود، ركزتوا في كلمة نقود، هتربح نقود او فلوس. كده. طبعا من شوية، من 26 الساعة كانت 26 دقيقة، قلت ملقتش اللايك. طبعا لا، لسه الفيديو مخلص. حتى الآن انتوا بتقولوا ليه الفيديو لسه مخلص. اوكي شباب، اتوقع ان احنا زودناها خلاص، اسف. طبعا التكملة هتبقى الجزء التاني اول ما تبقى 30. هقول لكم السلام عليكم. اوكي. وبكده يكون خلص فيديو النهاردة. أتمنى يكون عجبكم، استفدتوا منه. وإذا عجبكم لا تنسوا تحطوا لايك، شير، سبسكرايب. طبعا اللايك أنا ذكرته في أول الفيديو على اللي بيظهر، الحاجات اللي بتظهر هنا دي دلوقتي ظهر كمان. لا تنسوا لايك وشير وسبسكرايب، وأشوفكم المقاطع الجاية. سلام.